مرحبا بك على Espérance de Tunis.net. اليوم مجدي بعد غياب زوج مباريات رجع Espérance، لقات روحها في الوسط، لقات لعبها الهجومي وحتى الدفاعي، ومجدي زاد حل الشبكة اليوم. الحمد لله، ان شاء الله ديما هكا، وان شاء الله ديما نقوموا بواجبنا ونعطيو الاضافة للترجي، وان شاء الله ديما منتصرين ومتالقين. وان شاء الله عملنا تعدينا معناتها قريب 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 من ال titre، ما هزيناش سنه، ان شاء الله نهزوه ان شاء الله. مجدي، ماتش الاهلي ان شاء الله نمشيو لمصر en tous les cas qualifiés، mais est-ce que باش نمشيو juste باش نسيريو ال qualification ولا باش نلعبوا على ال première place؟ bien sûr، نحن ديما تساعدنا première place، اما l'essentiel هو ال qualification، خاطر شفنا عملنا معناتها on a insisté في الترشح الاولانيين، ماهيش repère. الحقيقة repère كونك تعدي ماتشات الكل، تكون concentré وتكون appliqué في ال terrain باش تنجم تربح الماتشات وتهز ال titre هذا ان شاء الله. مجدي، راتيت quatre matchs انت من ال qualification لل groupe، في بالك اللي كان تاخذ deux cartons اخرين معناها تراتي compétition للاخر؟ صباح الخير. bien sûr، mais juste est-ce que conscient انت بالحكاية هذه ولا؟ bien sûr، bien sûr conscient، وترجع les cartons كل bon خذيتهم معناتها في وسط اللعبه، donc مش معناتها خارجه من اللعبه، donc على غالب فما معناتها les sanctions تابعين اللعبه. ان شاء الله ما فما كان الخير. عايش خويا، عايش. عايش كمان.